بدت المدرسة والأمور تمام. لا كذب، مو تمام. أول يوم خلونا نرتب الرحلات ونرتب المدرسة، كنسنا المدرسة، كنسنا الصف، خربت الكشخة، وإجباري مو بكيفك يعني. كذلك ما سوونا أي احتفال، صفونا بالاصطفاف ورزالة حلوة من المدير وطببونا جوا. أول ما صعدنا للطابق الثاني نزلنا رحلات الطابق الأول، كنسنا الطابق الثاني، رتبناه، لمينا الزبالة، وراها لزمنا السرايا من المخزن على مود الكتب، وبالاخير طردونا، قالوا ماكو كتب. دخلن علينا المدرسات يطن واجبات بدون كتب ويقولن اكيد عندكم نت، اقروا على الجهاز. يا بعد قلبي، اذا احنا هيك نقرا على الجهاز لعد من نداوم بالمدرسة؟ خوب سووا الدوام الكتروني وفضوها. فوقها رحلات ماكو، صفوف 50 طالب، اختناق، دنيا حارة، سبورة وسخ. يعني انت شايف المدرسة ينطون واجبات بدون كتب؟ اي يا عزيزي، هاي مدارسنا بالعراق. والمشكلة فوق هاي المشاكل كلها سميطة وماكو بنكة والدنيا حارة، ويا مدرسة تجي رافعة خشمها علينا وتخلينا تنقل وتعطينا واجبات بدون كتب والى اخره، والجوع والاكل ما يكفي واليومية تخلص وتبقى تفتر بالساحة. خو اذا انت سنة اولى راح تظل بس شاغر.